مرحبا يا man، رفيقتي مصرية اسمها نسرين، بتموت على شي اسمه شاورما سورية، كل يوم بتاكلها بتحبها أكتر مننا. بربك اتصل لها وقول لها ربحتي معنا سيخ شاورما. هي امبارحة كانت بتقول لي حلمي اتجوز سيخ شاورما. كتير دمها خفيف وبتحب السوريين كتير، وقال لها آخر شي مقلب. نسرين تحب شاورما السورية؟ ليش في مصري ما بحب الشاورما السورية؟ لك المصريين هدول عالم تاني، الله يسعد لي اياهم. قمة، خصوصا مع السوريين، قمة في الأخلاق، قمة في الأدب. مصر، مصر شغلة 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 عظيمة. الو. الو. ايوه. الو، مساء الخير. مساء النور. معايا؟ معي الاخت نسرين؟ معك نسرين، اهلا وسهلا. اهلا فيك. حضرتك؟ معك احمد تومية من شركة كول بتربح. عزيزتي نحن رح اعرفك بنفسي اكثر. احمد ايه؟ احمد تومية. تمام okay. تومية، تمام، اهلا اهلا وسهلا. اهلا وسهلا فيكي. حضرتك انت اقترح لنا مطعم الدمشقي اسمك لانه لتدخلي معنا بمسابقة سيخ الشاورما، سيخ الشاورما السوري. حضرتك بتحبي الشاورما السورية، نحن سمعنا صح؟ طبعا بحبها جدا. Okay. نحن حبينا نتواصل معك لانه نحن حاليا عم نعمل مسابقة على سيخ شاورما، حابة تدخلي معنا بالسحب؟ تمام okay، يا ريت والله، يعني الفرصة حلوة جدا، شرف ليا يعني. ايه تكرمي ولا تمام. يهمك. اول شيء بتحبي انت الشاورما الدجاج ولا اللحمة؟ لا بحب الفراخ. الدجاج يعني الدجاج، ايه ما في مشكلة. طيب ايوه الدجاج. ايوه. اسمحي لي معناتها نبلش بالمسابقة. اخت نسرين، بسم الله الرحمن الرحيم. طيب. رح اسالك ثلاث اسئلة بتعلقوا بالشاورما يعني، واكيد انت بما انك بتحبي الشاورما معناتها رح تعرفيهم. تمام okay. تمام، معك. يلا يلا اتفضل. اخت نسرين، السؤال الاول بيقول لك شو هو العنصر الاساسي اللي بيضيفوه على سندويش الشاورما لحتى يزيد من طعمته؟ الطوبية. جواب صح، تربحي معنا. جواب صح. بدنا نكمل بالسؤال اللي بعده. طيب السؤال طيب، الثاني بيقول شو الشيء اللي بيميز الشاورما السورية عن الشاورمات الثانيين؟ بيميز الشاورما هي طعمها حلو جدا يعني، بتهيألي عن أي شاورما. يمكن يعني إن هي juicy شوية ولا إيه؟ مزبوط، هي لأنه بتجي هيك شوي طرية، بتجي juicy. مزبوط، جواب صح. رح ننتقل للسؤال الثالث. تمام okay. السؤال الثالث، هل سندويشة الشاورما يعني كيف بدي اشرح لك اياها؟ معلش انا شوي مصطلحاتي سورية ما تواخذيني، بس السندويشة الشاورما بتتاكل بخبز عيش، يعني عيش سوري، ولا صمون؟ أكيد طبعا بتتاكل بعيش. برافو، جواب صح، دخلتي معنا بالمسابقة يا نسرين. نسرين عزيزتي نسرين. بجد؟ لا ما ربحتي انت. متشكرة قوي. هكسب ايه؟ لا لا طولي بالك، انت ما ربحتي معنا اخت نسرين، انت هلا دخلتي معنا بالمسابقة ورح نعمل قرعة. تمام. ورح نعمل قرعة، وان شاء الله اذا طلع اسمك يعني بتربحي ان شاء الله. بتحبي سيخ شاورما ولا بتحبي انه نصرف لك مثلا وجبات شاورما على مدار شهر، كل يوم تاخذي وجبة مثلا؟ لا انا اخذ وجبة كل يوم. وجبة كل يوم، ايه ما في مشكلة. بس انت نسرين ليش بتحبي الشاورما السورية يعني؟ شو هيك السبب يعني؟ بص هو الاحلى في الشاورما اللي بيعملها نفسه. كيف؟ يعني السوري ده، هو السوري ده السوري، يعني اقصد لما بروح اجيب شاورما من دمشقي. ايوه. بيستقبلوني حلو جدا. يقعد يقول لي تكرم عينك، كلي عنا كده يعني. ايوه. ده بيخليني طبعا ابقى عايزه اكل شاورما. طيب نسرين، انت لو تقدم لك مثلا خليني اسالك، معلش هلا هيك عم ندردش، يعني انا حبيت هيك كلامك. طيب نسرين، هلا سؤال، لو تقدم لك دكتور او معلم شاورما، مين تختاري؟ دكتور او معلم شاورما؟ سؤال صعب. لا، اخد معلم شاورما طبعا. ببلاش. شو؟ انا بهزر معاك، يعني مش عارفه والله، هو سؤال صعب يعني، بس هو طبعا يعني لو سوري وحلو وقمر كده قشطه. قصدي ممكن اغير السؤال طيب ولا؟ لا لا، هذا السؤال ما في، يعني هذا مو ما له علاقة بالمسابقه، نحن هيك عم ندردش، بس صار عندي فضول. ايوه تفضل. الله يسعد لي اياكي. ونحن السوريين بنحب كثير المصريين، انتو يعني نحن سوريا ومصر يعني بالنهاية بلد واحد، فهمتي علي؟ الله يسعد لي اياكي. كمان نحن السوريين طبعا يعني مصر بلدنا الثاني. طبعا تكرم عينك. الله يكرمك يا رب. شو بتحبي غير الشاورما السورية نسرين؟ ايه؟ شو بتحبي غير الشاورما السورية؟ بحب غير الشاورما السورية أكل يعني ولا إيه؟ مش فاهمة. لا، أي شيء تاني ما في مشكلة. أي شيء تاني مش عارفة والله، مش عارفة أنا بحب إيه بصراحة. أي شيء تاني غير الشاورما. بحب فتة شاورما. فتة إيه؟ فتة شاورما. كمان فتة شاورما؟ شاورما برضه صح؟ إن شاء الله، إن شاء الله ألف صحة وهنا، إن شاء الله ألف صحة وهنا. طيب نسرين، الله يهنيك. طيب نسرين، أنت حضرتك هلأ فتي معنا بالمسابقة، وإن شاء الله إذا هيك طلع اسمك بالسحب بتربحي الوجبات ومنبارك لك. تمام؟ تمام، بجد متشكرة جدا. وهاجي اكل عندكم كل يوم. لا، نحن مو الدمشقي، نحن شركة متعاملين مع الدمشقي. فهمتي علي؟ تمام، okay. ايه، ميت السلامة، ايش ما أهم بدك. حاجة في سوريين هناك حلوين. شو؟ تمام. شو؟ شو؟ لا، مفيش مفيش. Okay، ما في مشكلة. تمام، نسرين، أنا تشرفت فيكي، وإن شاء الله هيك بتربحي معنا، وبتضلي هيك عم تاكلي شاورما على طول، هيك تلاقي إن شاء الله معلم الشاورما اللي يناسبك. تسلم لي، تسلم لي يا رب. الله يسعد لي اياكي. طيب تخليني أصارحك بشيء. ايوه تفضل. طيب، أول شيء أنا ما اسمي أحمد تومية، أنا اسمي يمان نجار، وفاتح بس على التيك توك حاليا، وحدا من رفقاتك اقترح لي رقمك وقال لي انه الصبية نسرين كتير بتحب الشاورما السوري وبتحب السوريين، وحبينا هيك نتصل فيكي ونعمل فيكي مقلب. ده بجد؟ هالمرة عن جد. يعني الناس شافتني كلها وانا بتكلم واقول سوريين امامير والحاجات. والله انتوا الامامير. صاحبتي مين؟ والله انتوا الامامير، الله يسعد لي اياكي. لكن نحن هلا تقريبا عندنا 14,000 مشاهد، كلهم حبوكي وبيسلموا عليكي. بتحبي تدخلي، تحبي تدخلي تتابعينا؟ نحن هلا على البث. تمام. عندك تيك توك؟ تمام هدخل. طيب انا يعني عندي تيك توك. طيب فوتي هلا وانت معي على الاتصال. تمام okay. اسمي يمان نجار. تمام؟ يمان نجار بالعربي تكتبي فاتح live. تمام شفتك. شفتيني؟ كيفك نسرين؟ يا خبر، كل دول بيتفرجوا علي. ايه كل هدول، كل هدول سمعوكي انك تحبي الشاورما السورية وكلهم حبوكي. يا جماعة حطوا لنا قلوب لنسرين. بجد؟ حطوا لنا قلوب لنسرين. كتير قوي، مش عارفه اقول لك ايه. لا ولا طبعا كلكم منورين. انا يعني كنت بتكلم عادي. الله يسعد لي اياكي يا نسرين، ما شاء الله عليكي، باينة عليكي مهضومة هيك وبنت عسوله. الله يوفقك يا رب. طيب تسمحي لي شغله؟ طب شو رايك هلا عن جد هيك؟ اوبا ابراهيم. حبيبي يا ابراهيم. طب شو رايك هلا نهديكي عن جد ايوه عزيمة شاورما، هي من المتابعين، تمام؟ لانك تحملتينا. تمام okay حلو. تمام؟ تمام ماشي موافقة. خلص انا بتصرف، هي رقمك صار عندي. كلهم متابعين. هي رقمك صار عندي. بتحبي تضيفي شيء؟ بتحبي تحكي شيء؟ بتحبي تضيفي شيء للعالم اللي عم تحضرك؟ لا لا ابدا، بقول لهم منورين كلكم، وطبعا يعني مش عارفه اقول لكم ايه، يا رب ما اكونش كلامي ضايق اي حد، وانا فعلا لا الله يسعد لي اياكي، شلون نحن ما ضايقناكي؟ يعني شاورما شب اي حاجة. الله يسعد لي اياكي يا نسرين، وتشرفت فيكي. شكرا لك، وان شاء الله على تواصل ماشي، يلا مع السلامة. مع السلامة، مع السلامة، الله معك، مع السلامة.